هو فتح. السلام عليكم. الفيديو اليوم كان بوبجي. نشوف
كيف؟ انا كيف بدي الحق؟ معي افشل سلاح في اللعبة. هذا اول فيديو على القناة. حدا يعمل لي لايك. هيكون شاك علاقة جيمز قناة ايش؟ لا نعم. هنا الشكل الثاني. وانا هذا زمان ما لعبت، زمان وناس الأسلحة. ايش اسامي الأسلحة يا شباب؟ أنا الأول. خزقني اللوت، اشي خطأ. هي خسرت. فازوا. ما فازوش. يلا بس اثنين نقتل. السلام عليكم ورحمة الله. أرجو أنكم استمتعتوا في الفيديو. سلام.